يتصرفون بأقصى درجات القوة. وقاطعه رئيس الوزراء السوفيتي كوسيجين قائلا أن الاتحاد السوفيتي لا يتصرف بضعف، ورد بوميديان: بل إنكم تتصرفون بمنتهى الضعف، وإذا كنتم تتصورون أنني جئت إلى هنا لكي أجاملكم فإني لن أفعل ذلك. لقد جئت لأحدثكم بالحقيقة، والحقيقة أننا لسنا وحدنا الذين هزمنا، وإنما أنتم هزمتم أيضا في نفس الوقت معنا بل قبلنا. وإذا كنتم لا ترون أن ميزان القوى العالمية قد تحول لصالح الناحية الأخرى فهذه مصيبة، وإذا كنتم ترون ذلك ولا تفعلون شيئا فهذه مصيبة أكبر. وأنتم أكثر من غيركم تعرفون مدى الدور الذي قام به الأمريكيون مع إسرائيل، كما أنكم تعرفون أن جزءا كبيرا مما تحملناه كان مقصودا به وجودكم ونفوذكم المعنوي في المنطقة. وقد تركتم ما حدث يحدث رغم أنكم أول من حذر منه دون أن يصدر عنكم أي رد فعل إلا بالبيانات والمقالات. ومرة أخرى كان كوسيجين هو الذي رد على بوميديان فقال له: هل تريدون أن ندخل في حرب نووية؟ وهل تقدرون ما هو معنى الحرب النووية واحتمالاتها؟ ورد بوميديان قائلا: إن هذا كلام كان ينبغي أن تفكروا فيه قبل الأحداث وليس بأثر رجعي بعدها. وهنا تدخل الأمين العام بريجنيف في الحديث، فقال مخاطبا بوميديان بالرفيق إن الاتحاد السوفيتي لم يكتفي بالبيانات والمقالات، وإنما قدم لأصدقائه العرب ما يحتاجون إليه من سلاح، ولكنهم لم يحسنوا استعماله. وهنا فقد بوميديان أعصابه وقال لبريجنيف: ليكن، نحن لا نحسن غير أن نسوق الجمال ولا نعرف كيف نقود الطائرات الحديثة، فتعالوا أنتم وأرونا ما تستطيعون عمله. وتكهرب جو الاجتماع، واقترح بريجنيف رفع الجلسة لاستراحة قصيرة وبعدها يستأنفون النقاش. وانتهت مباحثات بوميديان في موسكو بنوع من شبه التفاهم على أن رئيس الدولة السوفيتي نيكولاي بادغورني سوف يسافر إلى القاهرة للقاء مع الرئيس جمال عبد الناصر، وهناك سوف يقوم بتسوية الأمور وتنسيق المواقف، وهذا ما حصل.